سلام البنات، صباح النور عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لاشين شهيوات اسماء. اليوم غنشوفوا تيراميسو، الوصفه الايطاليه المعروفه وسهله في التحضير. عندنا لي بودوار، عندنا الكاكاو المر، كاس ديال العنبه ديال السكر، شويه ديال الروح ديال الفاني، الماسكاربون جوج لي بواط كل وحده فيها 250، يعني عندنا 500 غرام. انا خديت 5 البيضات حيت عندي البيض صغير، اما الا كان عندكم بيض كبير غتاخدوا غير 4 صافي. والقهوه طبختها. نبداو نعزلوا الصفر على البيض. كيف ما كتشوفوا من بعد ما عزلنا الصفر على البيض، بالنسبه للبيض خاصو يكون بحراره المطبخ باش دغيا يطلع لكم. نزيد عليه شويه ديال الفاني، شويه ديال الملح، نطلعوه شويه. نزيد عليه السكر، ما نزيدوش كامل، نخلي واحد المقدار ديال 2 معالق باش نحلي بيه القهوه. هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما طلعتو ولا اللون ديالو بيض وطلع في الحجم ديالو، غير بما ثاني تذوب لنا. نزيد عليه الماسكاربون، هانتوما كيف ما كتشوفوا مزجت الماسكاربون ديالنا مع صفارة البيض بحال هذا الشكل. انا دغيا تخدم ليا الفرomاج حيتاش كنت ديجا مخرجه من الثلاجه، يكون بحال المطبخ. الا خرجتوه سوغ بلاص من الثلاجه وخدمتو به غيعذبكم في الخدمه، داكشي علاش خرجوه من قبل. هو البيض باش دغيا يطلع لكم البيض، والفرomاج دغيا يتمزج لكم مع صفارة البيض. دابا ندوزو نطلعو البيض البيض. نزيد هذا السكر على القهوه باش نخدمو بها من بعد مع لي بودوار ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا طلع مابقاش كيهبط صافي. ملي نوصلوا لهاد النتيجه نحبس، مابقاش كيهبط في مره. دابا ندوزو نميلونجيو الخليط الثاني مع الخليط الاول اللي خدمنا بصفارة البيض والماسكاربون، نخدموهم بجوج. كيف ما قلت لكم
بالنسبه لهذا البيض نهزو بشويه بشويه باش ما نطيحوش. نخلطوه بهاد الطريقه من التحت للفوق باش ما يطيحش لنا البيض ديالنا. المهم كنستمروا بنفس الطريقه حتى نكملوا الخليط ديالنا. غنزيدو نخدموهم بجوج بالضراب. هانتوما كيف ما كتشوفوا طلعتها ماشي بزاف، غير شويه دغيا تخدمت ليا، غير باش نتاكد ان الخليطين بجوجهم تخلطوا لينا وميم طون كنزيدو نطلعوها شويه. دابا ناخذ المول ديالنا بالنسبه للمول ديالي ها هو. بغيتوها تجيكم عاليه بزاف خذوا مول صغير من هذا، انا ما عنديش مشكل في العلوم ماشي مشكل. نوجدوا لي بودواغ ديالنا نحلوهم. بالنسبه لهذا الباكي ديال البودواغ اللي خديت انا فيها 4 من هاد لي شاسي بحال هكا، 4 من هاد لي باكي، هي فيها 400 غرام يعني كل باكي منها فيه 100 غرام. المهم انا غادي نستعمل ونقول لكم في الاخر شحال استعملت من وحده في هادو وشحال من غرام بالضبط. بالنسبه لهاد لاغوسيت تنستعمل انا لي بودواغ ديال الشوكولا، غير هاد المره ما عنديش، كانوا عندي متوفرين عندي هادو في الدار، يا اما ديال الشوكولا كيجيو حسن. الا ما كانش عندكم في الدار وعاد تقداو التيراميسو ديالكم سي ميو تاخذوا ديال الشوكولا. المهم يلا نبداو. بالنسبه ليا انا ما كنخشيش كيف ما كيديروا بودواغ هكا وهكا وكيديروا لها، انا كندير لها غير هكا، غير نص، حيت كيف ما كتعرفوا التيراميسو كيبغي يبقى ليله كامله في الثلاجه، ولا درتوه دابا فحال الصباح تبغيو تاكلوا في العشيه يعني غيبقى في الثلاجه شي 6 سوايع، مينيموم 6 سوايع، يعني راه غادي يفزقوا في الثلاجه، يعني راه مباشره هادشي اللي هاد السيرو اللي دخل هنايا راه غادي يدوز البودواغه كامله. هادشي علاش انا كندير غير نص ديالها بحال هكا، كنحطها في الجهه اللي البودواغه الاولى اللي ما كانش فيها القهوه، كنصابر بنفس الطريقه. هذه هي الجهه اللي فيها القهوه، نحطها في الجهه اللي ما فيهاش القهوه. بحال دابا انا باغاه في الكوتي، يعني درتو اليوم دابا 10 الصباح دابا هذه، باش يلا يبقى لي في الثلاجه ديك 6 سوايع، يا اما اللي ما بغاتو تا غدا ديروا بحال اليوم في الليل وغدا عاد تاكلوا، كيبغي هو الثلاجه. بالنسبه للجهه اللي كتكون فيها السكر هي اللي كتكون الفوق بحال هذا الشكل، هنا فين كنشوفوا السكر وهنا لا، يعني هي اللي كتكون هنا من هاد الجهه. الا ما جاتش على القياس ديال المول ديالكم كتقطعوه وتقادو ماشي مشكل. بقى لي واحد الفراغ صغيور ديجا فاش حليت الطاط ديالي لقيت شي طروفه مهرسين هما اللي غنستعمل. دابا نقسم الكريم ديالي على جوج،
نحاول نسرحها مزيان باش تجيني بالتساوي، ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه. المهم نتوما كتخدموا عينكم ميزانكم. نعاودو نكملو بنفس الطريقه قبل ما ندوزو نستفو لي بودواغ ديالنا. نديرو الكاكاو. يمكن لكم تزيدوا اي حاجه بغيتو، يمكن لكم ديروا الشوكولا تحكوها، يمكن لكم ديروا اللوز ولا الكركاع، اي حاجه يمكن لكم ديروها. كيف ما قلت لكم في الاول هذه هي الوصفه الاصليه. غير كاين اللي كيدير الكاكاو، كاين اللي كيدير القهوه، بودره القهوه، كاين اللي كيديرها على حسب كل واحد الذوق ديالو. حتى لا كريم ديالنا بالنسبه للبودواغ كيف ما قلت لكم قبيله كندير غير نص بحال هكا. حتى لا كريم راه غادي غيفزق لنا البودواغ، يعني ما كاينلاش نخشوها كامله، غتجي مفزقه بزاف من بغيو ناكلوها. هاد اللي شاط ليا من 400 غرام، هاد الطروف معلسين هما اللي شاطوا ليا من الباكي كامل، استعملتها كامل. هادشي اللي بقى ندوزو نكملو. من بعد ما كملناها غنديرها في الثلاجه. دابا غندير لها بلاستيك غذائي وندخلها للثلاجه 6 سوايع. ما نديرلهاش دابا الكاكاو حتى نخرجها من الثلاجه حتى الكريم تشد راسها. من نخرجوها وديك الساعه نرجعو نديرو الكاكاو ونشوفو كيفاش طلع التيراميسو ديالنا. المهم ها هي كيف ما كتشوفوا من بعد 6 سوايع خليتها في الثلاجه. دابا غندير فوق منها الكاكاو وعاد نحل المول ديالي. كيف ما قلت لكم قبيلات راه كاين اللي كيدير فوق منها القهوه بودر، كل واحد على حسب الذوق ديالو. قطعت منهم مورسو باش تشوفوا كيف جا كيجي لهذا الشكل. كيجي زوين. كنتمنى تجربوه. ولا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا في لاشين.
يلا بسلامه عليكم، حتى نتلاقاو في وصفه اخرى.